Salam alaikum, cinquième chapitre, gérer plusieurs présentations, ou deuxième partie FIA, liée à la partie de la formation, protéger et partager une présentation. نشوفوا فيها marqué comme final, protéger la présentation avec un mot de passe, compresser un fichier multimédia, vérifier une présentation, incromper les polices, restreindre l'accès à une présentation, supprimer les métadonnées d'une présentation, vérifier l'accessibilité d'une présentation et enfin vérifier la compatibilité d'une présentation. Alors, نبداو مع أول حاجة اللي هي ماركي كوم فينال. الوغ تنكون خدام أنا في واحد البريزونطاسيون وكنبغي نماركيها كوم فينال بأنها راها سالت، يعني كاع الناس اللي غادي نعطيهم البريزونطاسيون ديالي يخدموا بها فهما تيشوفوها اون مود ليكتور، صافو دير بأنني أنا راني ساليت هاد البريزونطاسيون وما بقيت غادي نزيد عليها والو، مفهوم؟ فأنا كنماركي هاد لا بريزونطاسيون كوم أنها كوم بريزونطاسيون فينال. Alors, كنمشي لمني فيشي rubrique information, après كنمشي protéger la présentation وكنقول ليه marquer comme final. مفهوم؟ فهنا غادي يجي غيقول لك cette présentation sera marquée comme final puis sera enregistrée. OK. Voilà. قال لك ce document a été marqué comme étant final pour indiquer que les modifications sont terminées et qu'il s'agit de la dernière version du document. يعني صافي يعني هذا هو آخر فيرسيون ديال الدوكيمون راني ماركيتو كوم فينال. إلا جيت نشوف الفوق فأنا تيبان لي عندي الفوق ماركي كوم فينال، يعني ما كاينش لو دروا ديال أنني نموديفي شي حاجة بالنسبة لي ليكتور، أما أنايا أوتور جو لو دروا أنني نقول ليه موديفي كوميم. مثلا أنت درت لي ماركي كوم فينال وتفكرت راني باقي لي شي حاجة خاصني نصايبها، يمكن لي نقول ليه موديفي كوميم et après ترجع en mode modification باش انني نعاود نصايب فيها شي حاجه اخرى اللي انا نسيتها. protéger la présentation avec un mot de passe. alors نقد انني انا نجي لواحد البريزونطاسيون ونبروتيجيها بمود باس، يعني ما بغيتش شي واحد انه يعود يدخل ليها الا ما كنت انا او لا ما كان عنده مود باس اللي انا درت ليها. فانا كنمشي لمني فيشي انفورماسيون protéger la présentation كنقول لي chiffrer avec un mot de passe. الوغ نجي نكتب لو مود باس ديالي، مثلا درت انا 1 2 3 اوكي، تيقول لي ريبيتي لو مود باس 1 2 3 اوكي. ابخي قال لك هنا رابور ريونيون ا فيزيوني فان بروتيجي صافي، يعني هنايا راه مبروتيجي باغ مود باس. الوغ رجع انا لهنا ونقول له انغوجيستري. فوالا نسد انا لا بريزونطاسيون ديالي، نمشي نعاود نفتحها دوبل كليك، كنلاحظ بانه كيطلب مني مود باس. نكتب شي مود باس مخربق نقول له اوكي لو مود باس اي انكوريكت، يعني ما عنديش حق انني ندخل الا ما كتبش المود باس لوريجين اللي انا كنعرف اللي هو 1 2 3. نقول له اوكي اي فوالا بريزونطاسيون تفتحت معنا عاوتاني من جديد. كومبريسي ان فيشي ملتي ميديا. باغ ديفو فاش نانسيري دي فيشي ملتي ميديا بحال لي فيديو ولي زوديو كيكون لاطاي ديالهم شويه كبير، وفاش نانسيريهم في وسط بريزونطاسيون حتى البريزونطاسيون كيتزاد الحجم ديالها، يعني الا بغيت تصيفطها بار ايميل ولا شي حاجه كتقدر تكون شويه صعيبه في التصيفط وبارفوا ما يمكنش تصيفط. الوغ انا شنو خاصني ندير هنا؟ خاصني ندير لها كومبريسي، يعني خاصني داك الفيشي ملتي ميديا ندير ليه كومبريسي نضغطو باش يصغر الحجم ديالو. الوغ كنمشي للمنيو فيشي كنلقى عندي هاد لي دو كوموند. علاش؟ باسكو انا ديجا انسيري فيشي ملتي ميديا. الا درت لي سوبريمي انا نقول لي سوبريمي ورجعت الفيشي ما غاديش نلقى عندي دوك جوج ديال لي كوموند. امتى تيبانو عندي دوك جوج ديال لي كوموند؟ حتى تيكون انا ديجا انسيريت واحد الفيشي ملتي ميديا اللي هو هذا اللي عندنا هنايا اللي جينا نخدموه، راه هو ديجا كاين اوديو. الو نجي انا يضرب المنيو فيشي ونجي لهنا كومبريسي لو ميديا. فاش نكليكي عليها تعطيني ثلاثه ديال الاختيارات. كاليتي دو بريزونطاسيون، يعني تيحاول انه ياخذ لا كاليتي اوريجين ديال الاوديو ويكومباريزيا، يدير لها كومباريزون مع الملتي ميديا اللي انا عندي وسط بريزونطاسيون، تيحاول ياخذ اقل طاي ممكنه. كاليتي دانترنت، يعني تيحاول يشوف لا كاليتي ديال الديفيزيون ديال الانترنت باش يحافظ لك على الجوده ديال الاوديو، او لا نقدر نقول لك كاليتي انفيريور، يعني حاول انك
تكومبريسي ليا لوديو لاصغر قيمه ممكنه، واخا تنقص الكاليتي ماشي مشكل. لكن هاد لوبسيون سي ميو انني ما نخدمهاش مع لي فيديو، حيت لا كنت غادي ندير فيديو ونبريزونتيه مثلا هو اش دي ودرت ليه كاليتي انفيريور، تقدر تنقص الكاليتي ديالته بزاف، وفاش ندير ليه انا بريزونتي يولي تيبان الفيديو شويه فلو وما واضحش. الوغ نقول لك كاليتي انفيريور، نتسنى شويه. هنايا بدا تيدير ليا لا كومبريسيون ديال لوديو، نتسنى حتى تعطيني تريتمون تيرميني، بذلك راه لوديو الي كومبريسي. فوالا قال لك تيرميني. لا طاي ديالتو انيسيال اللي كانت اوريجين ديالتو هي 0.4 ميجا اوكتي، ومن بعد ما تكومبريسا ولا 0.2 ميجا اوكتي. الوغ نقول ليه فيرمي، بذلك لوديو انا قدرت انني نكومبريسيه هنايا، واخا كومبريسيتو راه باقي خدام بشكل جيد. الوغ نرجعو البوان سويفونت اللي هي فيريفي ان بريزونطاسيون. تنكون انا تنخدم في واحد البريزونطاسيون، تنكون تنفرابي لي تيكست تنكتبهم، بارفوا تنطيح دي فوت اورتوغراف، كلمات كاتبهم خطا بحال هاد ريونيون مثلا نكتبو لها مثلا غير يعني خاصنا ليها اكسون. تنخطا اخطاء اللي هما اورتوغراف. باش انني نصحح لي فوت اورتوغراف عندي، فانا كنمشي لريفيزيون وكنمشي اورتوغراف وكنبقى نسويبي هنايا. الوغ فيما كان عندي شي خطا هو تعطيني هنايا لي بروبوزيسيون اشنو نتا بغيتي تقصد. سي بيان. الوغ نختار انايا اللي لا كوريكسيون اللي انا بغيت ونقول ليه موديفي، وكنلاحظ بانه هنايا راه صححها وقال لي بان بريزونطاسيون ما بقى فيها حتى شي فوت اللي هو فوت اورتوغراف. الوغ انكرومبي لي بوليس. فاش نكون انا خدمت فواحد البريزونطاسيون مثلا وتيليشارجيت انواع ديال الخطوط، يعني لي تيب دو بوليس، انواع ديال الخطوط متغيرين واشكال متغيره وهذيها، وبغيت نعطي انا بريزونطاسيون لواحد لامي ديالي مثلا يخدم بها ولا يقراها ولا يشوفها، ولكن هو في البيسي ديالو ما عندوش دوك لي بوليس. فانا الا خدمت بدي تيب دو بوليس في البيسي ديالي اللي انا كاينين عندي في البيسي ديالي، الا عطيتو هو البريزونطاسيون دوك الكلمات ودوك الخطوط ما غاديش يطلعوا عنده. الوغ اشنو خاصني ندير انا؟ غنقول ليه انكرومبي لي بوليس، يعني رفق ليا لي بوليس مع البريزونطاسيون، يعني يديها اي واحد واخا ما يكونش مانستالي دوك الخطوط غادي يقدر انه يخدموا عنده. فانا كنمشي لموني فيشي اوبسيون، ابخي كنمشي لانغوجيسترومون وكنهبط لتحت كنلقى انكرومبي لي بوليس دون لو فيشي، كنكوشيها كنلقى عندي جوج ديال لي كوموند هنايا. الو نكبرو شويه هادي باش يبانو لنا. قالك انكرومبي اونيكمون لي كاركتير، يعني خذ لي فقط غادوك الرموز اللي هما مشفرين. غنقول ليه لا، انكرومبي تو لي كاركتير، وها هي بين قوسين راه هي اللي قالك ريكوموندي بار لا موديفيكاسيون بار دوطر اوتيليزاتور. الوغ نقول ليه انكرومبي تو لي كاركتير ونقول ليه اوكي، بذلك غادي يرفق ليا لو بوليس ديالي مع لا بريزونطاسيون باوربوينت، واخا نعطيها لشخص اخر فهو يقدر انه يشوف دوك لي بوليس عنده. restreindre l'accès à une présentation. restreindre l'accès هي تنبغي ندير كنبغي نحصر الاستخدام ديال البريزونطاسيون ديالي. مثلا بغيت الناس فقط غير يقراوها ولكن ما عندهمش حق انهم يموديفيو فيها ولا يبدلوا فيها، او لا ناس بغيت مثلا غير يديروا امبريمي بريزونطاسيون يعني ما يديروش فيها لا موديفيكاسيون، او لا ناس يديروا موديفيكاسيون، او يعني كنحاول نعطي لي دغوا داكسي لهاد البريزونطاسيون. فانا تنجي فيشي انفورماسيون بروتيجي لا بريزونطاسيون كنلقى ريستراندر لاكسي لهاد البريزونطاسيون، ولكن تيطلب مني سو كونيكتو او سيرفور دو جيستيون دي دروا. الوغ شكون اللي تيخدم بهاد لا كوموند هادي؟ تيخدموا بها لي سوسيتي. علاش؟ حيت يكون عندهم واحد السيرفور اللي كيتسمى سيرفور جيستيون دو دروا داكسي، هو اللي تيتحكم لنا في لي دروا داكسي، تيعرف لي زوتيليزاتور وهذا واش عنده حق يموديفي، هذا عنده حق امبريمي. الوغ ضروري يكون عندنا داك لو سيرفور في لا سوسيتي باش اننا نخدموا بهاد ريستراندر لاكسي للبريزونطاسيون. supprimer les métadonnées d'une présentation. شنو هما les métadonnées؟ les métadonnées هما دوك les propriétés، le nom d'utilisateur، le nom de la société. كنا شفناهم ديجا في فيديو قديم. الوغ لا شفنا الفيشي
كنلقى عندي هنايا كاع المعلومات اخر مره تمت عليها موديفيكاسيون على هاد البريزونطاسيون، امتى دارت على كرياسيون، شكون هو لوتور ديالها، سميت لا سوسيتي، فاش هو خدام، كاع المعلومات عليها. ولكن فاش تنبغي نبارطاجيها بار انترنيت تكون شويه كيما تنقولوا بارطاج ديال لي زانفورماسيون بيرسونيل شويه سونسيبل. سي بيان. الوغ انا هنايا خاصني ندير سوبريمي لي ميتادوني، كاع لي زانفورماسيون ديالي باش يبقى الفيشي انونيم في وسط الانترنت. يعني واخا تبارطاجا مع ناس فهو تيبقى انونيم وما معروفش شكون مولاه ولا امتى تصايب. الوغ كنمشي فيريفي لابسونس دي بروبليم، كنلقى عندي انسبكتي لو دوكيمون. تيقول لي هنا avant d'utiliser l'inspecteur document il vous avez enregistré vos modifications. تيقول لك خاصك تكون ديجا سجلتي الموديفيكاسيون ديالك باش ما يحدثش تغيير عليها. غنقول ليه وي. ابري كيجي عندي هنا تيقول لي اشنو بغيتي انسبكتي لك، اشنو هما المعلومات اللي بغيتي نقلب لك عليهم في وسط البريزونطاسيون. كنكوشي انايا المعلومات اللي انا عندي بهم غرض وكنقول لي انسبكتي. من بعد كاع هادو اللي طلعوا عندي هنا بالازرق راهم ديجا سوبريمي وما كاينينش. سي بيان. اما هادي اللي تطلع فيهم هاد العلامه تعجب بالاحمر فهو تيقول لك راه كاينين هنا معلومات، واش بغيتيهم يبقاو اولا نقول لي سوبريميتو، وبذلك كنمسح المعلومات منها. نقول لي غير انسبكتي طلع لي هاد المره كلشي ازرق يعني مزيان. فيرمي. الا مشيت للفيشي وجيت نبحث هنايا تلقى لو تيتر ما كاينش، لوتور كذا ما كاينش. الوغ كاع المعلومات اللي هما بيرسونيل راهما تمسحوا. vérifier l'accessibilité d'une présentation. Alors, l'accessibilité كنلقاها عندي هنايا في هاد لابارت فيشي، كنهبط vérifier l'absence كنلقى l'accessibilité. اشنو كنعني بالاكسيسيبيليتي؟ واش يقدر سميتو واش غادي يقدر اي واحد انه يقرا هاد لا بريزونطاسيون، اولا كاين فيها شي مشكل دي زيماج اللي هما مكتوبينش مزيان، الكتابه شي بلاصه فيها كتابه اللي هي صغيره بزاف ما يقدرش شي واحد انه مثلا يشوفها في بريزونطاسيون. يعني تيحاول باوربوينت انه يراجع معايا لا بريزونطاسيون ديالي، واش كاع الامور فيها مقاده مزيان ولا عندي دي زيماج اللي هما ما مرتبينش، عندي كتابه اللي هي ما محطوطاش في بلاصتها، عندي دي فورم اللي هما ما ملونينش مزيان. فانا فاش نقول لاكسيسيبيليتي تنجي لهنايا وكنلقى مثلا هنا قال لي عندك دي زيرور الوغ تكست رومبلاسي مونكو. يعني عندك واحد البلاصه ها هي راها في ديابوزيتيف 1 خاصها ما تكونش نورمالمون مثلا بحال هاديها، فهي ما خاصهاش تبان عندي في وسط البريزونطاسيون. فهو قال لي ايرور، خاصني هاد البلاصه هادي مثلا نموديفيها اولا ندير ليها كاشي. هادو هما لي زيرور اللي طلع ليا. اما لي كونساي فهو تنصحك تقول لك بحال مثلا هنا هداها حاول انك دير ليه مثلا كاشي، حاول انك دير ليه كيفاش هو يبدا، كيفاش يخدم، كيفاش يعني كاع دوك لي زوبسيون اللي كنا هضرنا عليهم فورما دو ليكتور دو لوديو. الوغ هنايا فقط الباوربوينت تيراجع معايا الامور اللي كاينه عندي في وسط بريزونطاسيون ديالي. فيريفي لا كومباتيبيليتي دي بريزونطاسيون. الوغ انا تتكون عندي بريزونطاسيون وبغيت نبارطاجيها مع ناس، ولكن ما عرفتش دوك الناس واش عندهم اوفيس 2003 ولا اوفيس 2007 ولا 2010، واش لي تيم ولي زانيماسيون اللي انا غادي ندير هنايا واش غادي تقراو عندهم هما ولا ما يتقراوش. حيت انا مثلا خدام اوفيس 2013 فيه دي زانيماسيون دي زيفي اللي هما جداد، ولكن الناس اللي كيخدموا بالاوفيس 2003 راه ما غاديش تلقى عندهم دوك لي زانيماسيون دوك لي زيفي. الوغ انايا خاصني نشوف لا كومباتيبيليتي ديال بريزونطاسيون ديالتي، واش غتخدم عندي وتخدم عندهم حتى هما، ولا كاينين شي حوايج اللي ما غاديش يقدروا يخدموا عندهم هما. الوغ تندير فيشي vérifier l'absence de problème، كنقول لي vérifier la compatibilité، كندير عليه كليك. الوغ هنا تيطلع ليا النصائح. قال لك les clips multimédia مثلا insérés au mise à niveau dans cette version de PowerPoint seront enregistrés en tant que image. قال لك بان هذا الفيشي اوديو اللي انا عندي راه غادي يتسجل في وسط بريزونطاسيون طون كون ايماج. يعني لا عطيت لشي واحد اخر البريزونطاسيون ديالي راه ما غاديش يمشي معاها الاوديو، انما لا عطيتو البريزونطاسيون خاصني نكوبي ليه كذلك حتى الاوديو. مفهوم؟ بذلك كنقدر انني نفيريفي لا كومباتيبيليتي ديال البريزونطاسيون ديالي قبل ما انني نبارطاجيها مع ناس اخرين.
وبذلك وصلنا للفان ديال البريزونطاسيون ديال الفورماسيون موس باوربوينت. الفيديو الجاي غيكون فيه فاليداسيون دي زاكي. شكرا.